بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم اخواني اخواتي في هذا الفيديو اللي ان شاء الله غادي تستغربوا ان الموضوع ديما يكونش متعلق بمادة الرياضيات. هذا الفيديو اللي غنحاول نشرح فيها كيفاش اني كندير لايف وكيفاش كنسجل الشاشة ديال الجهاز اللي كنخدم به، سواء في تسجيل الفيديو اللي كنحط في اليوتيوب، سواء اثناء اللايف اللي كندير في فيسبوك. دونك الجهاز اللي كنخدم به هو اللي كتشوف قدامك. جهاز طابلت. الموضوع فيه تحددت فيه دونك بالقلم، يعني عندي القلم ديالها. هذا هو الجهاز اللي كنخدمو به. دونك التطبيقات بالنسبه لتصوير الشاشه، فانا كنفضل تستعمل هذا. بغيت تسجل الشاشه بشكل عادي، ديو ريكوردر، فتحو كيعطيك هاد الايقونه هادي وكتضغط على هاد العلامه ديال التسجيل. دونك هاد الاعدادات راه كتحكم فيهم انت، بغيتي دير الكونترول بغيتي تلغيه. دابا هنا صافي بدا كيسجل الشاشه. غتلاحظوا هاد الايقونه كتبان في اعلى الشاشه هنا، كدل على انه شويه هبطنا هاد الشيء. دونك راه كيسجل. طبعا يمكن لك تمشي للاعدادات، تقدر تخدم ب اللي تقدر تستعملها هي هاد البانسو، يعني كيسمح لك انك تكتب شي حاجه في الشاشه اثناء التسجيل. صافي. دونك هادي نحبسو هادشي باش نوريك الاعدادات اللي فيه. دونك ها هو الفيديو اللي تسجل بعد ما نمسحوه. بغيت نمشي كنقلب على هادو لي بارامتر. هادي دعايه ميوغي. دونك عندك يعني تقدر تموديفي به فيديو، تقدر دير يعني فيزيون دو فيديو، يعني تجمع جوج فيديوهات، تقدر تحول فيديو اون ايماج جيف، تقدر يعني ترانسفيري بار وي. فيهم هاد لي زوبسيون كلهم ما عمرني خدمت بهم. فيزيوني لي زيماج وموديفي لي زيماج اوسي، هادشي كامل ما كنستعملش انا. دونك هنا لا ريزوليسيون ديال الفيديو، بغيتي تكون فيديو يعني واضحه بزاف، ديال 1080 720 تختار على حسب الكاليتي ديال حسب الخدمه اللي كدير. بالنسبه لي كنخدم حاجه فيها الكتابه، دونك خص تكون واضحه، كندوز 1080. هنا الكاليتي ديال الفيديو. اذا كتشوف نتايا الخدمه اللي خدام بها انت، شكون اللي مسلكاك، وانت كتختار طريقه الاعدادات على حسب الخدمه اللي كدير. اللي كيسجل العاب ماشي بحال كيسجل الكتابه، ماشي بحال كيسجل يعني فهمتي، على حسب يعني كما قلت الخدمه اللي كدير انت دابا. ها كل اورينتاسيون عطينا فيديو، واش بيزاج ولا بورتري، كيفاش كتسجل انت، واش كتسجل بهذا الشكل يعني الطابليت هكا ولا التليفون ديالك، ولا كتسجل بهذا الشكل هذا. الصوت عاوتاني بغيتي تلغي تسجيل الصوت تحيدو من هنا، ولا تاكتيفي بغيتي دير فيديو صامت تحيد هادي. هنا لومبلاسون فين غيتحطوا لي فيديو، واش ستوكاج انترن ولا اكسترن، في كارت ميموار ولا في الميموار ديال الجهاز ديالك. صافي هادشي اللي كاين تقريبا في لي بارامتر اللي مهمين. وهنا لاباغي يعني تقدر تاكتيفي الكاميرا القداميه ولا الخلفيه، وتبان مثلا انت يعني تبان انت في واحد الدوار هكا انك انت اللي كتهضر، وداكشي اللي كتخدم فيه راه تيبقى تما. صافي من الاعدادات التقريبا اللي كاينين كاين اعدادات اخرين ماسكي، مثلا هذا البوطون هذا واش اثناء التسجيل يغبر ولا يبقى، ولا فهمتي عاوتاني واش تكمل يعني الفيديو ديالك الجهاز ديالك واش يبقى التسجيل مستمر ولا يحبس. دونك على حسب كما قلت هاد الاعدادات راه ساهلين تقرا وتشوف انت يعني الطريقه باش الحاجه اللي مسلكاك. وعاوتاني هذا مهم بزاف، هاد سكوي لو تيليفون بور انتيرومب لونجسترمون. شنو معنيتها؟ ملي كتزعزع التليفون هكا تيحبس اوتوماتيكمون التسجيل، وطبعا بحال كتزيد الحساسيه على حسب انت الجهاز ديالك واش حساس بزاف ولا شويه. الا كان جهاز حساس بزاف حاول تنقص من الحساسيه باش ماشي غير يتحرك لك التليفون يتقطع لك التسجيل، فهمتي. يعني فوق كتبغي تسجل تكمل التسجيل، فوق كدير الجهاز هكا صافي بلا ما تبانش عندك القضيه انك كديرها باش هذه ما تبانش في التسجيل، لان كتكتب لي هذه على شكل مربع وما تبانش ديك القضيه انك تهبط هكا باش دير اغيطي. صافي فوق كتهز التليفون ديالك كتزعزعو، كتحل الزعيمه ما غاديش يبان مفتاح انك كتسجل انت الشاشه، كتحرك وتصافي تحبس التسجيل ديالك. دونك هذا بالنسبه لهاد باش ما نطولوش فيه لان مابغيتش نعطيو هذا بزاف. اللي مهم عندنا هو شنو باش كنكتبو بالاس نوت. بغيت ندير بوز مبغاش دير ليا بوز، معليش. هذا هو اللي كنكتبو به اس نوت. هذا كيجي مع الطابليت. بالنسبه لي انا جا مع الطابليت، كيجي مع اي طابليت فيها القلم
كيجي مع تنظيم الهواتف ديال النوت كيكون فيهم تكتب به. يعني تختار اللون من هنا مثلا، تختار اللي باقي ما قد في اللون ما كيكونش هادشي بحال انا عندي اختار ديجا جهزتهم هنا بهاد البليس هادي بهاد الاشاره الزائد. كتختار يعني دول كتستعمل بزاف، مثلا كتكتب بالستيل رقيق زراق، كتكتب بالريشه فهمتي، كتكتب بالفلوريسون. انت كتختار مثلا دوك اللي كتستعمل بزاف. هذا راه ابيض تقريبا وقيله ها تيدير شتي، ها هو تيبان لنا، تيبان الدور ديالو. كتوجدهم هنا الا كتستعمل مثلا الزرق الشيبي النوار غليظ ورقيق. هذا مثلا غليظ، هذا رقيق شويه. شوف هذا كيدير، شوف هذا انت كتجهز طريقه الحجم ديال هنا التغيير كيكون في هذا الحجم ديال الخط شتي كدير هو كيكون عريض. كتختار مثلا داكشي اللي كتستعمل. هنا القومه باش كتفتح، هنا بغيتي دير تكست، هنا بغيتي دير اضافه ديال صور من الجهاز ديالك. هنا بولا سيليكسيون، هنا باغي ترجع للضو ترجع للخلف. وهنا باش تسجل العمل اللي كتخدم به كدير اونجستري. وهنا كاين اعدادات كثيره يعني نخليك يعني تكتشف على راسك. اهم اعداد هو هاد لي بارامتر ديال لا غيغ بلون. لا غيغ بلون كتختار مثلا واش هاد ابليكي ا توت لي باج، يعني فيما تزيد باج غيطبق على هذاك لا غيغ بلون اللي انت غتختار. مثلا بغيتي يبقى كيجي مسطر هكا ويجي غير خطوط هكا ولا يجي هكا بحال لاجوندا، انت على حسب الخدمه اللي كدير. ايضا بغيتي دير الخلفيه بلون معين هكا، او تختار صوره من الجهاز ديالك، تختار من هاد لابوطون الاخير زائد تختار صوره انت انا مثلا مجهز واحد الصوره خاصه بيا فيها الاسم ديالي، فيها مسائل هكا العنوان ديال وسائل التواصل الاجتماعي ديالي. اوتوماتيكيا كطلع يعني كطلع لك لا غير بلون فيه المعلومات ديالي صافي. هذه انت بطبيعه الحال تصور راسك عندك الفوتوشوب ولا الفوتو فلتر. انا كنهضر الفوتو فلتر فقط، كنصوب هذا الشيء وكنخدم. اوكي هادشي اللي كاين. دونك هذا تجربه تكتبت الرسمه كيفاش تكتبت. هنا تقدر دير مثلا هكا، اللي مثلا عندك تجهيز ديالك متصل بالانترنت كدير تقدر تبارطاجيه هاد الباج ولا بزاف تاع لي باج، يعني تختار بزاف تاع لي باج تبارطاجيهم مع بنادم على شكل بي دي اف او جي بيج او بي ان جي، تختار انت اللي بغيتي، او ايضا على شكل يعني اس دي يعني بحال ملف ديال هاد الاس نوت. يعني تقدر شي واحد صاحبك اللي عنده الاس نوت تلوح ليه الفيشي كامل يقدر يموديفي فيه هو اللي بغا. دونك هذا من ناحيه ديال هذا باش كنكتبوا ونخرجوا نديروا انيوغي صافي. هذا سالينا منه. دابا راه المشكل في هذا اللي اومليت اركيد، هذا هو باش كنديروا البث المباشر، لان الفيديو ريكوردر مابقاش يخدم في اللايف في فيسبوك. كان حبس في الفيسبوك وفي اليوتيوب في واحد الفتره، من بعد رجع ولا تيخدم اليوتيوب ولكن ما تيخدمش اللايف في الفيسبوك. هذا دابا ولا خدام تيدير. هذا هما الناس يصوروا على حساب يعني باش تخدم باش دير سميتو دير لايف الالعاب. هاي هنا ديفيزي اون ديريكت. طبعا هنا خص هذا حيت دابا انا ديجا مجهزو كدير فيه كونت ديالك وكدير هاد بليس هادي ما كتكونش في الاول. المشكل هذيك بليس اللي ما كتطلعش خص نمسحو نمسحو نعاود ندير نحيد هذا باش لاني باقي ما درتش فيه مزيان، باقي ما عرفتش يعني الاعداد ديالو كاملين ما خدمتهمش صراحه. في حتى هو شي اعدادات هنا ستاتيستيك ديفيزيون كيعطيك مثلا عندي حيت مكونيكتاش الانترنت ما عطينيش هاد المعلومات هادو ايرور ريزو. عموما كندير ديفيوزي فوالا، كندير ديفيوزي كيعطيني هاد الاسمات ما كتكونش. كندير هاد البلوس كيعطيني الاختيارات ديال التطبيقات اللي عندي يعني في الجهاز ديالي. كنمشي للاس نوت ياك مثلا نختاروا هذه اس نوت وكندير ليها هكا ولا علامه باش تزاد عندي في هاد فوالا. عندي دابا ديفيوز غتطلع لي ولا با باقي ما فهمتوش الصراحه. ندوخني هذا خصني اكتيفي شي حاجه ما اكتب. اوكي واش كاين اس نوت هنا؟ اي اس نوت. المهم خصك ما خصني ندخل الانترنت نطلق. هذا هو الاشكال اللي عندي حيت ميمكنش يخدم بلا ما يكون كونيكت اونلاين. صافي جوج يتصلوا. بغيت غير ندير بوز في التليفون باش ما يكونش الفيديو طويل بلا فائده، ولكن ما بغاش يدير لي بوز لان معلق واحد ديك السيبوره ما كاينش كيفاش ندير. اوكي دابا نشوفو ندير اجوتي دو جو ولا دوطخ جو واش كاتبين تما.
نختارو واش دابا تقال ملي تكون هكا تقال اللي ما طلعش اسنوت انا تيعرفها ديجا. ممكن نختارو شي حاجه اخرى ديك اللي درنا في الاول درنا ديسموس. اوكي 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 ماشي غير غتفتح بسرعه. اختار مثلا جالاكسي ستار. اوكي درنا جالاكسي ستار. ندير دابا ديفيزيون ولا تخدم بالقلم. ها دابا بدا كيتكونيكت. ها فوالا ها هو دابا الاسنوت. هاد الديسموس اللي زدنا قبيله خاص يكون اونلاين باش يعطيك. ما كتكونش هاد الاسنوت كتكون غير مثلا كيعطيك هادي وتيعطيك الالعاب اللي مانستالي في الجهاز ديالك. كنتي مثلا دير فري فاير غطلع لك فري فاير هنا. كنتي دير كلاش اوف ما عرفتش كيقول لها راه غطلع لك هنا. انت هادو ما تيكونوش كتزيدهم بالاجوتي كتخدعوك لو 70 جو كتختارهم انك بغيتي دير فيهم لايف. صافي من بعد كتختار مثلا نختار مثلا هذا جالاكسي اب. نختار هذا باش ما يتحل هذا جالاكسي ستور. افترض هذا هو الاسنوت ديالي غنكتب فيه. صافي كيطلع لك هكا. هنا ما تيكونش هاد القضيه ما كتكونش مكوشيه انك هنا حيت انا ديجا كما قلت لكم ديجا مريقله عندي. دوكا كتكليك على الفيسبوك يكون غير فيسبوك هكا. يوتيوب هنا كاين يوتيوب كيطلع لك هنا الشعار ديال الفيسبوك كتكليك عليه بنفس الطريقه ديال اليوتيوب. سو كونيكتي كيطلع لك سو كونيكتي فيسبوك ياك. كدير سكونيكتي وكتختار الكونت اللي بغيتي تكونيكتا عليه. اوكي ما عرفتش دابا اش دار. دابا ديك غير طلعت بقات الفوق. ممكن تمشي لك الكونت ديالك كدير ليه ويت يعني كتقبل هو الايميل ديالك مثلا مسائل شي مختو شي يبان ولكن ما غاديش نبين هادشي لانه ريزونون ديسپونيبل. اذا قلنا كنكليكو على هذا الشعار ديال الفيسبوك كيمشي لك يعني كيطلع لك بحال تعطي اوتوريزاسيون انه يدخل يعني يدخل يعني تكون عنده شي صلاحيات في الحساب ديالك. بطبيعه الحال خصك توافق ما عندكش اختيار اخر سينو ما تستعملش التطبيق ديالهم. من بعد كتبقى عندك كطلع لك هذه هنا كتقدر تختار يعني فين غادي تكون داك واش في الميغ ديالك مثلا عندك اون باج تقدر تاجوتي ان جروب كتختار من بعد يعني مره ديفيزي في الميغ مره في الجروب مره في لي باج على حسب الاختيارات ديالك. انا كنديفيزي في الميغ ديالي ومن بعد كنبارطاجي في لي جروب عفوا وفي لي باج اللي عندي. الا مثلا عندك يوتيوب راه تختار عاوتاني لا باج ديال عندك مثلا 2 شين ولا 3 شين تختار لا شين اللي غادي تديفيزي فيها. ابري كدير سويفون. هنا بطبيعه الحال كيعطيك واحد الديسكريبسيون لداك الشيء. خصك تمسح هذا الشيء هذه غتطلع يعني هذا بحال التعليق اللي تيكون مع سميتو مع البث تجربه البث مثلا. نكتب داك التعليق اللي بغيت نكتب مثلا ونمشي. هنا عندك لي بارامتر ديال ليديسيون ريغلاج كليك عليه يدخل ليه يشوف مثلا اللي انت بغيتي تبدلها اللي بغيتي تزيدها كاليتي نوتيفيكاسيون الميكروفون تحبسو ولا تاكتيفي الكاميرا بغيتي تستخدم كاميرا القداميه ولا الخلفيه اللي بغيتي ميوزيك دو فون حسب انت دابا الاستعمال ديالك التطبيق كما قلنا ريغلاج برو. دونك هذا الا كنتي شاري التطبيق كيعطيك دوط ريغلاج كي سون افونسي ان تي بو. صافي هنا على فيغرونت عاوتاني الشعار الشفاف ديالك وهادشي تيخدم تنظن الا كنتي شاري لا فيرسيون برو ديال لوملات. كيسهل التطبيق بحال الشري اللي كيخدم يعني كما تنقولوا كيدخل الصرف من اليوتيوب ولا من الفيسبوك يقدر يشريه مزيان. ننصحو انه يشري انه زوين. صافي كدير كومونسي كيبقى يحسب بث 3 2 1 وتيبدا يتلونسا البث ديالك بشكل مباشر. كاين واحد المزامنه زوينه اللي لاحظت فيه انه ما تيكونش واحد الديكالاج كبير تقريبا 5 6 حتى ل 10 ثواني كتعطيك الكونيكسيون ضعيفه ديال الفرق بين يعني لا رياليتي وداك الشيء اللي كيديفيزا في الفيسبوك. ما جربتوش في الفيسبوك ما جربتوش في اليوتيوب. التطبيق زوين وبغي نقول لكم انا ديال الطريقه اللي المهم غادي ندير واحد ليسي قدامكم. ندير هنا ما غاديش ندير لو ميغ ندير مو سولمون مي باش ما يطلعش في صافي. ندير كومونسي وغادي نحاول ندخل الميغ ديالي من الهاتف الشخصي ونشوف واش غادي يطلع يعني البث. اوكي باقي ما بداش دابا مازال غيطلع الكونتور هنا 3 2 1 3 2 فوالا. دابا انتبه لا ديفيزيون كومونسي. دابا هنا لا ديفيزيون بدات فوالا. دابا هكا راه انت اونلاين. هذه كتثبت انك اونلاين كتكون عندك هضره فيها لايف كل اونلاين كيفاه كونتور راه كتسجل الشاشه صافي. دابا هادشي اللي كتكتب هنا
غادي يبان. غنمشي للوميغ، اللوميغ ديالي فوالا. واخا كتبان لك اون حيت كاين واحد المشكل في الوقت في فيسبوك، شتي شحال ديال الديكالاج انت. يلاه دوك راه مو اونيكمون تيبان حتى شي واحد. انت غتشوف هنا يعني البيت هو هذا. نشعلو شي الفرق، مكاينش فرق. هاهي التجريد. هنا التطبيق زوين بزاف. هادشي اللي كاين. نتمنى لكم فائده، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. واي سؤال يمكن لك تخليه في الديسكريبسيون غادي نجاوبك عليه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.